تحية خالصة لكم. لقاءنا متواصل ومستمر، وأمشي مباشرة نرحبوا بالأستاذ محمد أحنيمي، أخصائي في التغذية. صباح الصحة والسلامة أستاذ، ومرحبا بك. شكرا اختي سكينة، تحيه ليك وتحيه لفريق العمل وتحيه للمستمعين الكرام، وصباح الصحه والسلامه للجميع ان شاء الله. أحوال طيبة على خير. بارك الله فيك، شكرا. الله يطول لي عمرك. إذا أستاذي غنبقاو دائما في الخضر الموسمية. نعم. وسنعرفوا بانه هذه وقيت الصراحه جلبانه بالقوق. هذا من الطواجن اللي محبوبه بزاف عند بزاف ديال الناس وكنبغيوها في هذه الوقيته. نعم. وايضا الخرشوف حتى هو يمكن نعتبروه من الخضار اللي انا كنقول لهم خضره ديال الفشوش، كتجي بسرعه وكتمشي بسرعه وكيخصها واحد العنايه، وكيخصها بطبيعه الحال كيف تنقى كيف طيب، ما يمكنش نخليوها واحد المده طويله وما تيطولش معنا في الموسم بطبيعه الحال. فنبغيو نعرفوا اليوم الفوائد ديالها جوج ديال الطويجنات هادو، وعلاش كيخصنا نستعملوهم في هذه الوقيته هذه، وعلاش هذه الخضره بالضبط كتكون في هذه الوقيته هذه. هو شوف، فعلا اختي سكينه، هضرنا على بعض الخضار اللي كاينه في هذا الموسم، واليوم ان شاء الله غادي نهضروا على الخرشوف والقوق، بيسكو هما نفسهم، يعني غير القوق راه تقريبا هو الفاكهه، هو الورده اللي كتخرج من الخرشوف. بالنسبه للخرشوف، وكما سبق وشرتي اختي سكينه، اللي كيتفشش كيكون عنده علاش كيتفشش. دابا الخرشوف عنده علاش تفشش، علاش؟ لان عارفين باللي اي واحد كيبغي ينقي الخرشوف كتلاحظوا ان اليد كيكحل. هذا ماذا يوحي؟ اغنى غذاء مضاد الاكسده هو الخرشوف والقوق في الخضار اللي كاينه كامله. ف غادي نهضر انا على الخرشوف، ولكن اللي كيتقال على الخرشوف راه كيتقال على القوق، باش ما نبقاوش كل مره نقولوا الخرشوف والقوق. يعني راه حنا نهضروا على العائله، هذه عائله واخا كتسمى العائله ديال لي زاستيغاسيا. هادوما في علم الفلاحه عائله سبحان الله العظيم. بزاف الناس كما سبق وشرنا في الايام ديال التين اللي كيبان في شهر 5، الباكور ولا الكرموس، سيرتو الباكور لان الكرموس كتجي من بعد. سبحان الله العظيم، التين هي ورده، هي كتسد ماشي كتحل. خرشوف كذلك ورده، خرشوف ورده اللي الشكل ديالها شكل جميل بزاف، وهذا الوقت ديال هي الى تخي فراجيل. علاش فراجيل بزاف؟ انا لا احبذ انها تخزن في الثلاجه. دابا راه كتبان، يعني راه كتجي في الصيف كتكون ماشي كتموت، غير كيكون في فتره السبات. ملي كيسخن الحال كتخرج هي داك القوق، هذاك الورده ديالها، منها كيتصاوب كناخذوا القوق، منها كناخذوا هذوك الشعيرات اللي الناس كانوا كيجبنوا بهم هذه شحال واخا. في شهر تقريبا 5 كتمشي 5 و6 و7 و8 و9 كامله كتكون فتره السبات. في الحقل تقدر ما تبان لكش كاع، مي الجدر ديالها راه مازال ما في السبات. فوقاش كتفيق ملي كطيح الشتاء الاولى ديال شهر 9 شهر 10. دابا راه موجوده تبارك الله الخرشوف ولا القوق. المناطق في المغرب كيسميوها القناريه، بحال نفس الاسم. لا طلعتوا مثلا منطقه في الشمال، مناطق في الشمال، كل الشمال يعني من وزان حتى لطنجه، تطوان، العرايش، يعني القصر الصغير القصر الكبير كيسميوها القناريه ولا الخرشوف. فالخرشوف في اللغه العربيه الخرشوف او الحرشف او الهيشار. هذه شحال الناس كانوا كيقولوا الهيشار، معروف في الشمال الهيشار هو الربيع يابس. لا نعم، في اللغه العربيه الهيشار هو هذا الخرشوف. هذا هو نوع من النبات اللي كينتمي لواحد الفصيله اللي كنسميوها حنايا لي زاستيغاسيا، ولا واحد النجميات، يعني وبعض الانواع ديال الورود اللي كتسمى النجميات. وهذا الخرشوف كان فيها تقريبا واحد 20 نوع، كان 20 نوع. كاين دابا تقريبا في جهه يعني والماس، باقي عندهم في هذه المناطق، هذه مناطق ديال والماس، خنيفره، يعني هادوما يعني كاملين مناطق اللي باقي فيها الخرشوف سوفاج، باقي كينوض يعني كاينه مناطق في المغرب اللي باقي فيها الخرشوف كينوض سوفاج. مثلا امغاس، لان بزاف الناس كيقلبوا على السياحه العالميه. حنا في المغرب عندنا مناطق جميله جدا، منطقه امغاس باقي فيها الخرشوف اللي كينوض هكا سوفاج بالشوك،
باقي كتكون غادي على جنب الطرقات كتلقاها مازال يعني. قلت انا يا امغاس، نواحي ديال خنيفران، نواحي ديال والماس، هاد المناطق هذه اللي وانا ملي كنتكلم يعني ما رأت عيني، يعني اللي شفتها انا بعيني، واللي يعني الامور اللي هي في الحمد لله في المغرب ديالنا باقي هاد الخرشف هذه وهاد القناريه اللي هي باقه سوفاج، وهذه جميله جدا. كتكون رقاق من هذه، لان هذه كيزيدوا لها بزاف ديال الغبار، بزاف ديال الاضافات. مي هاد الخرشوف كتكون رقيقه ولكن كتكون بنينه بزاف وزوينه ورائعه. بالنسبه للزراعه، اي واحد بغى يزرع الخرشوف، الزراعه بسيطه جدا. الخرشوف باقي الحمد لله في المغرب. مشيتي مثلا لهذه المنطقه مثلا ديال والماس ولا خنيفره ولا امغاس وعجبك مثلا هذاك الخرشوف، كتحيد واحد حنا كنسميوهم هذوك اللي كينوضوا في الجنبات، الوليدات اللي كينوضوا في الجنبات ديال الخرشوف. كيكون ذاك الاصل اللي هي الشجره الاولى ديال الخرشوف، وكينوضوا في الجنبات ديالها بزاف ديال الوليدات. هادوك كنزولوهم بالجذور ديالهم، كيكونوا واحد الخيوطه كنحيدوهم، يتحيد بالجذور ديال ملي كنبغيو نقطعوا القناريه ولا كنقطعوا الخرشوف، كنقطعوها ونخليو الجدر. علاش؟ لان هذاك الجدر كيعاود يخلف. يعني راه انت في الفتره ديال الشتاء راه تقدر تاخذ منها بزاف ديال المرات، هو دغيا كيخلف. فبالحق الا بغينا نزرعوا كنخليو هذيك الشجره الخرشوف كنخليو وكنحيدوا هذوك الوليدات اللي كينوضوا في الجناب. يقدروا يكونوا 5، يكونوا 6. كل وحده درتيها زرعتيها راه تقدر تاخذ منها هذيك السنه هذيك، ووحده تقدر تخرج منها حقل كامل فيه 10 ديال الوليدات كنسميو حنايا. وسهل يعني في الفلاحه ديالو سهل. القناريه او الخرشوف سهل جدا. فما كان يكون فيه شويه ديال الغبار مع ان شاء الله الشتاء راه داخله في المغرب كامل ان شاء الله بها تكون يعني الخلاص الحمد لله. يعني هذه مساله مهمه بزاف. يعني علم يعني الارصاد يتحدث عن هذه الامور هذه. فالحمد لله امطار الخير في طريق المغرب، ونتمناوها خير ان شاء الله باذن الله. فهاد الشتاء اللي كطيح تقدر تزرع داك الوليدات صغيورين وتاخذ منهم واحد شهر ولا 40 يوم، وتمشي تقطع هذاك الخرشوف ديالك والقناريه ديالك. فهي سهله جدا في الفلاحه ديالها. هي من لا القوق ولا الخرشوف، من الخضر الشوكيه. خصكم تعرفوا بلي الخرشوف الاصليه اللي قلت لكم انا باقه في النواحي ديال الاطلس، كانت فيها الشوك، كانوا فيها الشوك. ماشي كنقول انا هذه ما ناخذوهاش، ولكن هي تعرفوا الاصليه في المغرب، فهي كانت من الخضر الشوكيه. وبالمناسبه ما غتلقاوهاش في العديد من الدول. نعم، باش تعرفوا التميز ديال المغرب، ما تلقاوهاش في العديد من الدول هذا الخرشوف والقوق. علاش؟ لان هي تنشط في مناخ متوسطي. يعني غتلقاها غير حتى عبر التاريخ وعبر الكتب، الناس اللي كيبحثوا في علم التغذيه غتلقاها دائما في المطبخ ديال البحر الابيض المتوسط. هذه فقط كعادتنا الجانب الفلاحي ديال اي ماده غذائيه هضرنا عليها. راه ممكن تزرعوها في السطح، ممكن ديروا صندوق، يعني ما كديرش جذورها غارقين بزاف، ممكن تزرعوها في السطح، تعطيوها هي كتبغي غير الغبار والماء صافي. ونحاولوا ما نخليوهاش تتغلط بزاف، لان ملي كتغلط بزاف دابا باقي شويه بالحق. ملي كتبدا باش ما نضيعوهاش، ملي كتبدا يعني شهر 4 كتبدا تقصاح، داكشي ناخذوها وهي باقا فرخ. اما الا كبرات بزاف كتولي حتى في الطياب كتجي قاصحه شويه. كقيمه غذائيه اعلى نوع من الخضر الشتويه من حيث مضادات الاكسده هي الخرشوف. هذاك الشيء علاش النساء مشكورين ملي كيبغيو يعني بحال الرمان ملي كيبغيو يقطعوا الخرشف، يا كدير مثلا ليغون، يا كدير مثلا واحد الماء فيه شويه ديال الحامض، لان الحامض كيمنع الاكسده. هذاك اللون اللي كيتبدل. انا واحد المساله اختي سكينه يعني حبذا لو اننا نستبعدوها، هو اننا نحطوا الخرشف في الثلاجه او لا نشريوه منقي. علاش؟ لاحظوا ملي كتشري القوق منقي ولا الخرشوف من سبحان الله ملي كتقشر الخرشوف، شوف راه اللي غيقشر الخرشوف اللي عنده الخطر، واللي عنده الخطر راه خصكم تعرفوا هذاك الخطر اللي كان كينقيو الناس هذه شحال العداس، كينقيو الزرع. هذا من افضل الامور اللي كتخلي الانسان يعيش الهدوء
وينمي دماغه ويولي عنده جوده في الفعل ورده الفعل. ما تقنطوش عافاكم من شي حاجه سميتها التنقيه ديال الخرشوف. والتنقيه ديال الخرشوف راه كينقوها المنزل كامل، راه ماشي غير مقتصره فقط على الام، راه كلشي ممكن ينقي الخرشوف. هذا الخرشوف ملي كنكونوا كنقيوه، انا قلت نتجنبوا نشريو هذاك الخرشوف اللي كيكون منقي. علاش؟ لان كيكون لاحظوا اللون ديالو مبدل، كيكون مأكسد، كيكون اي حاجه اكسدات يعني راه مشاو مواد واخا. فهذاك اللون اللي كيبان لنا في يدنا، وهذاك اللون اللي كيكون ماشي ديما مر، يعني بعض الناس وكذلك هذه المساله احبذ ان القوق، كاين بعض الناس اللي مالوغوزمون لا القوق ولا الخرشوف بالخصوص كيسلقوها عاد كيطيبوها. هنا فقدتي تقريبا واحد 60% ديال الفوائد. انا لا احبذ هذه المساله هذه. فهاد القوق مثلا لارتيشو او لا مثلا الخرشوف خصنا نعرفوا بلي فيها مواد من اروع المواد اللي كاينه فوق كوكب الارض. كاينه لا سينارين، كاينه لا سيناروبيكرين. ماشي ضروري نعقلوا على الاسماء، مي انا كنعطي اسماء فقط مراعاه للمستمع، للناس اللي كيديروا بحث. هاد سيناروبيكرين ولا سينارين هما اللي كيعطيو هذاك اللون وهذاك المذاق المميز ديال الخرشوف. كذلك كاين بعض المكونات اللي كتعطي اللون ديال الخرشوف ومهمه بزاف، اللي هي البيونيدين والديلفينيدين. لاحظوا راه هضرنا عليها البارح من هضرنا على الفجل. هاد البيونيدين والديلفينيدين كذلك كاينه في الفجل اللي هضرنا عليه البارح، وكاينه حتى في الخرشوف. الخرشوف من المميزات ديالها سبحان الله العظيم، انا كنعطيها المكونات من بعد غنهضر شنو اللي فعل الصحه ديالها. فيها ماده، لاحظوا اللون ديالها، فيها ماده اليخضور، ماده الكلوروفيل، وغنجيو غنهضروا ولا عقلتوا من جبدنا ماده الكلوروفيل اكسجين دائب زائد ماده الكلوروفيل. هي ماده تجعل الجسم العرق لا يتحول، شرف الله قدركم، الى عرق يعني فيه رائحه. يعني الكلوروفيل، ماده الكلوروفيل تزيل روائح العرق من الجسم، لان سبق وشرت ان الجسم الله سبحانه وتعالى قال لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم. جسمك ملي كيخرج منه العرق كيخرج صافي بدون اي روائح. شكون اللي كيخلي هذه الروائح؟ هي البكتيريات اللي تحول هذوك لي ميتابوليت ديال العرق الى روائح. شرف الله قدر الجميع. فالكلوروفيل، الناس اللي كياخذوا الخضار، الناس اللي كياخذوا الققدبه، الناس اللي كياخذوا الخرشوف، الناس اللي كياخذوا هذه المواد هذه، فدائما الجسم يعني يتخلص من هذا. علاش؟ لانه يتخلص من هذه البكتيريات اللي هي تحول هذه المواد هذه. سبحان الله العظيم الخرشوف فيها، دابا تشوفوا هذاك العويد الصغير اللي هو ديال الخرشوف، فيه اكثر من 70 ماده طياره كيتسمى البروفيل فولاتيل اللي كاينه في هذا الخرشوف. كذلك كاينين سكون ابل، كنسمعوا بلي بوليفينول، مي الخرشوف فيها لي مونوفينول. لي مونوفينول اللي مثلا منهم لاسيد كافييك ولاسيد كوماريك. احنا هضرنا على لاسيد كافييك، هضرنا على لاسيد كوماريك، هضرنا على الكلوروفيل، هضرنا على البيونيدين، هضرنا على الدلفينيدين، هضرنا على السيانيرين. هادو لحد الان دابا 6 المكونات ولا 5 المكونات اللي تقدر تلقاهم في لا فارماسي كمكمل غذائي بواحد الثمن خيالي. كاينين في القوق، كاينين في الخرشوف. فالخرشوف فيها مضادات الاكسده اللي كنسميو حنايا كنسمعوا بلي بوليفينول، بحال مثلا زيت الزيتون، لوليوكونتال. القوق، الخرشوف والقوق فيهم ماشي لي بوليفينول، لي مونوفينول. لي مونوفينول هضرت على لاسيد كافييك وعلى لاسيد كوماريك. كذلك الخرشوف حتى هي فيها لي بوليفينول واخا. وهاد لي بوليفينول هادوما غادي نشوفوا شنو التاثير ديالهم. كذلك كاينين لي فلافونويد، لي فلافونويد اللي كاينين في الخرشوف. كذلك الخرشوف فيها واحد الماده اللي كاينه في البطاطا القصبيه، واللي كاينه في الفجل، واللي كاينه في البطاطا الحلوه. هاد الماده سميتها الانولين. ماده الانولين، ماده الانولين في التركيبه ديالها كتشبه الانسولين. شنو كدير هاد ماده الانولين؟ اولا هو بوليساكاريد. بوليساكاريد اللي هو كاين في العديد من المنتوجات واللي هضرت عليها انا واللي سمحنا فيهم مالوغوزمون، اللي كاين في اللفت، كاين في اللفت المحفوره، كاين في البطاطا القصبيه، كاين في البطاطا الحلوه. لان البطاطا الحلوه
راه لا تصنف ضمن النشويات. البطاطا العاديه تصنف في لي فيكولون، في النشويات. باش تعرفوا الفرق حتى في اللغه العربيه الفرق كبير. البطاطس هي نشويات، البطاطا هي لا باتات دوس، هي البطاطا الحلوه. فكذلك ماشي غير بطاطا حلوه، حتى الخرشوف، حتى القوق، هذوك الالياف اللي كيكونوا اللي كتشوفوهم في الخرشوف، اللي ملي كتبغيو تنقيو كتحيدوا داك القشره يعني الفوقانيه. وانا انصح اننا ما ندخلوش بزاف في هذيك القشيره ديالها. قدرتي ما تقشرهاش، بحال مثلا دابا اللي هي كتكون القناريه رخيصه وزوينه، ويعني ما نحتاجوش نقشروها بزاف، لان كنضيعوا فيها دوك الالياف اللي كيكون على شكل خويطات، لا في القوق ولا في الخرشوف هذوك. وبالمناسبه القوق هذاك الجدر ديالو راه كيكون فيه داك الخويطات وكيكون فيه داك الالياف، غني جدا بهاد الالياف. باش يعرفوا المستمعين تركيز الانولين في الخرشوف يقدر ما يبانش، يبانوا على شكل خيوط اللي كتكون في الخرشوف، بالحق في القوق كتبان. في القوق مثلا سلقناه يعني ملي تسلق نتوما مول الخير، فكنحيدوا هذوك الشعيرات ديالو، كنحيدوا هذوك. هي زهره، هي القوق زهره، كناخذوه هذاك يعني الجزء الاسفل كناخذوه، كنلقاو واحد الدائره ملي كنقشروا هذاك القوق. هذيك الدائره هذاك المذاق اللي كيكون فيه شويه سكري، يعني مذاق شويه حلو مع شويه استرانجون، هذاك اللي كيتسمى ليفي استرانجون. شنو هو ليفي استرانجون؟ هو كيجمع الفم، ملي كتاكلو كيجمع لك كتحس باللسان ديالك كيتجمع. واخا هاد ليفي هذا كيدير ضماده للجهاز الهضمي، وكيسد هذوك الجريحات اللي كيكونوا في الجسم، وكيدير واحد الكاتابلازم، وكيدير واحد البونسمون للجهاز الهضمي. داك الشيء علاش الجهاز الهضمي يعشق هذا الخرشف ويعشق هذا القوق. وقلت لكم انا باش تعرفوا هذا الانولين، هذا البوليساكاريد هو اللي كتحسوا به ملي كتكونوا كتاكلوا القوق بالخصوص. الخرشوف بعض المره ما نردوش البال، مي القوق وي، القوق كتلقاو واحد المذاق شويه حلو، واحد المذاق عجيب ما كاين الا في القوق. هذيك هو البوليساكاريد، نوع من الالياف اللي هي دائبه وتعشقها البكتيريات النافعه. شوف، فيما تسمعوا بكتيريات نافعه بطئوا الانسان من يكون كيقرا شي مقال ويشوف بكتيريا نافعه يتريت ويمحص هذاك الشيء اللي كيقراه. علاش؟ لان البكتيريا النافعه الان دابا عدد بكتيريات الجسم اكثر من عدد الخلايا ب10 المرات. فالانولين تغذي البكتيريا النافعه، البيفيدوباكتير واللاكتوباسيليوس اللي كاين على مستوى الامعاء، وكتعطي واحد البكتيريا النافعه كتخليها. هذاك الشيء علاش بعض المرات اختي سكينه كاين الناس اللي كيقول لك انا كل القوق كينفخني. وي، اذا كانت عندك هذه العمليه هذه عرف باللي عندك جهاز هضمي ضعيف. فشنو خاصنا نديرو؟ نبداو شويه بشويه. اذا كان كينفخك القوق ولا الخرشف نبداو شويه بشويه. علاش؟ لان كانت بكتيريا نافعه ناعسه، عطيتيها غذاء الانولين، فاقت، بدات كتحارب البكتيريا الضاره. هذيك حرب البكتيريا الضاره هي الانتفاخات اللي كيحسوا بها الناس في الايام الاولى. فانا انصح اللي يعني انا كنهضر بصفه عامه، اللي جهاز هضمي ديالو يعني مولف طاكوس، مولف بيتزا، مولف تيراميسو، هاي بشويه بشويه مع الخرشوف والقوق، لان اغذيه قويه بحال القطاني. الناس كيقول لك نعم القطاني قويه، القطاني ما يعني جهاز هضمي اللي يعني غادي على السوشي وغادي على نظام غذائي بعيد عن النظام الغذائي المغربي. القطاني يعني غذاء قوي جدا، ما كيبغيش جهاز هضمي ضعيف. فنقويو جهازنا الهضمي، عاد نبداو نزعموا شويه على هذه الاغذيه، لان اغذيه البروفيل ديالها قوي جدا. ملي كتقول القوق كتقول الخرشوف ماشي سهله. شوف على السميه ديالها كي دايره، القوق شوف على السميه ديالها كي دايره. فهي معقده من حيث القيمه الغذائيه. فخصو يكون عندك جهاز هضمي قوي، وبالتالي الانسان يمشيو معاه شويه بشويه بسلاسه. يعني سبحان الله العظيم، حتى القوق ولا الخرشوف كيجي مع الشتاء شويه بشويه. باش هاد المره هادو نكونوا كنديروا طويجين في الاسبوع، نوليو نديروا 2 طويجينات في الاسبوع، وحنا غاديين التدرج جميل جدا في كل الحياه فيها التدرج. حتى تغيير النظام الغذائي خصو تدرج. انا لا انصح ان الانسان فيه يبدل كل شيء. يعني هذه المساله هذه ما تعطيش نفع، بالعكس احنا الدماغ ديالنا كيبغي يعرف هذه غنديرها علاش، هذه ما غنديرهاش علاش. مين نفهموا الدماغ ديالنا. حنا دابا بصدد برنامج الصحه والسلامه شنو كنديروا؟ كنحاولوا الدماغ ديال المستمعين، درت هذه علاش، لو بوركوا ديال لي شوز، درت هذه علاش، ما درتش هذه علاش. هذيك علاش الجسم كيف الدماغ ديالنا ما كيبغيش يدير، لا
شوف على الطفل كتقول له دير هذيك يقول لك علاش. شوف فهذا الشيء علاش هذا المبدا هذا كيخلي القناعات ديال الانسان سهله اننا نوصلوا اننا نبنيوها. الجميل في الخرشف، ولاحظوا انه ملي كديروا لاحظوا ملي غدير الطاجين بالقوق والخرشف غدير الملحه زايده شويه، لان الخرشف كتابسوربي الملحه. الخرشف كتجر الماده الدهنيه، كتجر عندها البنه، كتجر عندها العطريه، وكدير لا ريتونسيون، عندها واحد لا كاباسيتي ديال لا ريتونسيون دو، كتجمع كتشد عندها الماء. من هنا غنطلقوا الفوائد ديال الخرشف والقوق. اول مؤشر هو مؤشر الشبع. تخيل انت شبعان بواحد الحاجه زوينه، او لا تخيل انت كليتي واحد الحاجه غير صحيه وكتعطيك جوع من بعد. الخرشف والقوق كيتسمى لاندكس دو ساسيتي. شنو هو لاندكس دو ساسيتي؟ بحال البقوله، بحال البيصاره الا فطرتي بها في الصباح. بالنسبه لنا حنا في الايام يعني المباركه والايام بيض، الله يتقبل الصيام من كل المستمعين والمستمعات، فكاين اللي كيفطر بالبيصاره، والفطور ديال البيصاره راه ما تقلبش على الماكله. علاش؟ لاندكس دو ساسيتي ديالها طالع. ملي كتاكل البقوله مشعر ديال الشبع ديالها طالع. بحق الا خديتي حلوه واحد ساعه المكانه غتقلب بالعكس واكثر، لان غتهبط لك، غدير لك ليبوغليسيمي رياكسيونيل. الخرشوف ولا القوق الميزه ديالهم كيديروا لا ريتونسيون دو، كتكون عندهم واحد لا كاباسيتي ديال لا ريتونسيون دو. راه يعني بالجانب العلمي راه كتوصل حتى ل 9 غرام في الجرام، الناس اللي المختصين واخا. فكتشد عندها الماء، ملي كتشد عندها الماء كتنفخ، ملي كتنفخ كتعطيك الشبع. وهذا شيء جميل جدا انك تكون خديتي شي حاجه. تصور حنا غادي نهضروا في الاخر علاش دابا اللي يشوف اختي سكينه انسان يعني متعه الاكل جميله ما خصناش نحيدوها للناس، هذه مساله مهمه. كيشوف طاجين صغيور ديال القوق والخرشوف وكيكون فيه الجوع، في الاخر كياكلو كيشبع، يقدر ما يكملوش جوج الناس ولا ثلاثه ما يكملوش، واخا الحجم ديالو صغير. وتقدر تاخذ انت واحد طاجين كبير ديال البطاطا وما يشبعش الانسان، في حين ان الخرشوف والقوق مع الفطويجن يسمح لنا المستمعين الى شهيناهم. هذه هي الثقافه المغربيه، ما عندنا ما نديرو، ثقافتنا هكا، ثقافتنا زوينه هكا، وكتجيب الجوع وكتجيب هذه مساله يعني عاديه جدا. هذه ثقافتنا. فالانسان كيشبع واحد الشبع جميل جدا. علاش؟ لان القوق والخرشف كيشدوا الماء في المعده وكيتنفخوا وكيعطيو واحد لاساسيتي. الميزه ديال الخرشف كذلك والقوق، وهذه قلما كنلقاوها في الخضر، انها فيها نسبه عاليه من البروتينات. هذه مسألة مهمة بزاف. ماذا يعني؟ يعني أنها تجدد الخلايا، تجدد الشعر، البشرة، مفيدة للرياضيين. الخرشوف مفيدة للرياضيين بشكل كبير بزاف. فكذلك الخرشوف والقوق فيهم معادن وفيتامينات حيوية. شنو معنى حيوية؟ سهلة الامتصاص. لاحظوا واحد الحاجة، غتشدوا واحد الخرشف، واحد العرش، وغتشوفوا فيه بحال كرافس، غيبان لك الشكل ديال العظام، الشكل ديال العظام. والله سبحانه وتعالى قال: وفي الارض ايات للموقنين وفي انفسكم افلا تبصرون. ثقوا بيا في التركيبه ديال الخرشوف والكرافس بالخصوص، فيها نفس التركيبه اللي كاينه في العظام. سبحان الله، نفس التركيبه. هذا ماذا يعني؟ يعني ان الخرشف مقويه للعظام. وإلا جينا نشوفوا الكالسيوم اللي كاين في الخرشف، الجميل ماشي غير الكالسيوم، الفوسفور، المنغنيز، المغنيسيوم، السيلينيوم، النحاس، الزنك، ومعدن البورن. وهذا شيء جميل جدا واخا. فالخرشف رائع جدا للعظام. سبحان الله العظيم، دابا في هذا الوقت هذا كاين البرد، كاين هذه، فجميل جدا. كذلك الخرشف تعدل درجه الحراره، يعني كتقيس لا تيرموجينيز من خلال انها تؤثر على لا تيرموجينين. هاد لا تيرموجينين هي اللي كتعطينا انتاج الحراره في الجسم، لان حنا البشر ذوات الدم الساخن 37 درجه. فمن يعشق، عرفتوا شكون اللي كيكون عنده النهار الكبير ملي كتاكل الخرشف؟ الجسم كامل بيان سور، ولكن واحد العضو اللي كيكون عنده النهار الكبير ملي كتاكل الخرشف والقوق. وإلا بغيتي تساعدو، لانه هو اللي كيساعدك، هو الكبد. إلا بغيتو الديتوكس الحقيقي هو هذا الخرشوف والقوق. والبارح هضرنا على الفجل، لا نسينا ماده الكبريت. كذلك القوق
والخرشوف فيها ماده الكبريت، وماده الكبريت كتحتاج في لي دو فاز ديال ازاله السموم. الناس كيقولوا الديتوكس، راه شوف جسمنا لو ما كيقومش بالديتوكس في كل ثانيه راه يموت الانسان. الكبد ديالنا باش كيقوم بالديتوكس بجوج عمليات، لاديسيون والكونجيغاسيون، القوق والخرشوف. فالخرشوف كما هضرت انا كالسيوم، حديد، صوديوم، بوتاسيوم. واحد مساله، خذوا اي غذاء في الكون، دخلوا الان لاي محرك الانترنت، غتلقى مستحيل تلقى شي غذاء خلقوا سيدي ربي فيه صوديوم اكثر من البوتاسيوم ابدا، الا الانسان جاب اغذيه مصنعه فيها صوديوم وما فيهاش بوتاسيوم. اللي خلق سيدي ربي كامل فيه بوتاسيوم اكثر من الصوديوم. علاش؟ وقايه من احتباس الماء، ووقايه من زياده الوزن، ووقايه من الضغط الدموي. داك الشيء علاش الناس اذا مشيتوا دابا سمعتوا، لان هاد المعلومات كتعطى هكا يعني جاهزه، انا لا احبذها. القوق والخرشوف كينقص في الوزن. لا، كيفاش كينقص في الوزن؟ لانه مدير، شرف الله قدركم، مدير للبول. والناس الان دابا بزاف الناس عندهم احتباس الماء، كتلقى عنده الوزن زايد. علاش؟ لان كاين احتباس الماء. علاش الخرشوف والقوق مدير ديوريتيك؟ علاش مدير للبول شرف الله قدركم؟ لان فيه نسبه البوتاسيوم عاليه، وفيه الفيتامين A، وفيه الفيتامين B1 B1، وفيه B2، وفيه B6، وفيه الفيتامين C، وفيه الفيتامين B9. والفيتامين B9 تاخذوا المرأة الحامل. علاش؟ باش ما يكونش عندها المشكل ديال السبينة بيفيدا. ياخذوا الرجل. علاش؟ باش من يوقع الاخصاب هذاك الحيوان المنوي ما يجيبش معاه لو جينوم ديالو الامراض الجينيه ديال الاب. لان خصكم تعرفوا باللي الاب الا عنده نقص حمض الفوليك، الامراض الجينيه ديالو وديال الاب ديالو وديال الجد ديالو كيجيو شاعلين. حمض الفوليك كيساعدنا على لا كوريكسيون جينيتيك، باش واخا يكون انت عندك السكري، من دوزو لولدك وولدك يعيش مزيان، ما يبانش عنده السكري. سكون نابيل تعبير الجينات او لا ليكسبرسيون جينيتيك. شوف، بدينا بالخرشوف سالينا بالجينات باش تعرفوا التغذيه فين كتوصل. واخا دابا تقول شي واحد الخرشوف والجينات، يقول لك لا علاقه. ها العلاقه فين كاينه؟ الخرشوف فيه لاسيد فوليك بيو ديسبونيبل، والاسيد فوليك تشوفوا الابحاث الاخيره، لان لطالما هضرنا عليها في برنامج الصحه والسلامه، انا كنسمعوا سبينا بيفيدا تاخذها المراه الحامل من غير ياخذها حتى الرجل. فالتخطيط للولاده حتى الرجل خصو يكون عنده لاسيد فوليك، يكون يعني داك الشيء علاش الله سبحانه وتعالى عطاه لنا في اي حاجه خضراء. اي حاجه خضراء خديتيها، اي حاجه المسباس خديتي، الفجل خديتي، اي حاجه جايه من التراب الا وفيها لاسيد فوليك. علاش؟ لان الفيتامين B9، لان النبات كيستعمل B9 في جهاز المناعه ديالو. واخا لان النبات باش يوجد حتى هو عنده جهاز مناعه. واخا فكذلك الالياف اللي هضرنا عليها. الخرشوف مقوي مباشر اقول مباشر للميوكارد، لعضلات القلب. واخا الخرشوف فيه مكونات اللي تساعد الا ما كانتش بنسبه كبيره على ازاله المعادن الثقيله اللي كاينه في الكبد، لي ميتولوغ. عقلوا جوج الاغذيه هضرت لكم عليهم في ازاله المعادن الثقيله، كاين الخرشوف، وإلا عقلتوا المجتهدين والمجتهدات في القزبر حبوب. قزبر حبوب في الاستعمال ديالو في السلطه، والاستعمال ديال القزبر حبوب في المطبخ المغربي يزيل لي ميتولوغ، كيحيد المعادن الثقيله. فكذلك هذا الخرشوف ينظم الضغط بالبوتاسيوم اللي فيه. فالسيناغين اللي كنا هضرنا عليها، كتسمع دابا اختي سكينه ارتفاع الكوليسترول، عندي البروفيل ليبيديك، عندي مشكل في الكوليسترول. شوف، راه من اللي كيرتفع في الجسم ماشي الكوليسترول بشكل مباشر، هي واحد الماده سميتها الهوموسيستين. هاد الهوموسيستين كتطلع بالحلاوه، كتطلع بالمصنعات، كتطلع بالخبز الابيض. السينارين، ماده السينارين اللي كاينه في الخرشوف تساعد على تنظيم مستويات الهوموسيستين، وبالتالي تنظيم البروفيل ليبيديك في جسم الانسان. واخا فكذلك ديما كنقولوا ماده الكولين كاينه في البيض، البلدي وفي اصفر البيض، ولكن خصك تاخذ البيض والصفر بجوج. ماده الكولين كذلك كاينه في الخرشوف والقوق. ماده الكولين الى عقلتوا كنا هضرنا على الجهاز العصبي. انا تايق في المستمعين والمستمعات لان كياخذوا الخميره بلديه. علاش انا كنقولوا خميره بلديه؟ لانه تساعد على التركيز. فماده الكولين كاينه، تتخيلوا كاينه حتى في الخرشوف وفي القوق،
وماده الكولين شنو كدير؟ كتعرفوا الجهاز العصبي من النواقل العصبيه كاين الكابا، كاين الجلوتامات، كاين الادرينالين، نورادرينالين، وكاين لاسيتيل كولين. لاسيتيل كولين تصنع من الكولين، والكولين كيف ما كاينه في البيض البلدي كاينه حتى في الخرشوف، وقليل فين تلقى الكولين في ماده اصلها من النبات. شنو كيدير هذا الكولين؟ التركيز، التعلم للكبار للاطفال وللصغار، وهذا شيء جميل وجميل جدا. شوفوا هذا الخرشوف هذه عجيب امرها. علاش كنقول لكم انا ربما الانسان دابا يسمع حلقه نديروا عليها الفجل، حلقه نديروا على الخرشوف، تكاد تكون والله لا الى واحد الرحمه لا تتصور. انا ماشي اشجع على التدخين، ولكن الناس اللي كيكونوا عندهم التدخين السلبي، اللي واحد حداك ما قدركش وكيدخن حداك، ربي بلاه بداك هادي الله يعفو على الجميع، فما كيحترمش الانسان اللي حداه وكيدخن حداك وكيدخن. في التدخين السلبي باش نقصوا من التاثير ديال النيكوتين في الدم، الخرشوف بالسينارين اللي فيها تقلل عند الناس في التدخين السلبي. ما كنهضرش عن المدخن راك في خساره لا ماديه ولا معنويه ولا اسريه، حيت عجيب كيفاش تسمح في وليداتك وتسمح في الزوجه ديالك وتسمح في الاب ديالك وتسمح في الام ديالك في مجلس اللي هو عائلي، ونوض انا ونطلع للسطح وندخن ونهبط وكل رائحه. انا لحد الان باقي كنكتب، هذه تقريبا 4 سنوات اختي سكينه، سلوك الانسان كيفاش كيشوف باكيه التدخين مكتوبه فيها التدخين يقتل وباقي كيدخن، وربطته بالتغذيه. وان شاء الله هذا المقال مطول غادي نخرجوا ان شاء الله من بعد، ان شاء الله في مفاجاه اللي غتكون ان شاء الله في السنوات المقبله الا كنا من اهل الدنيا. عجيب امر هذا المدخن. انت يا اخي، انت يا اختي، عجيب امرك كيفاش كتقرا في هذيك العبوه مكتوبه فيها تدخين يقتل وباقي كتدخن. فالسينارين كذلك تقلل عند الناس في التدخين السلبي. عفوا الخرشوف ولا القوق تزيد من تدفق العصاره ديال المراره. الجهاز الهضمي يعني يحب هذا الخرشوف. باش ما نطولوش اكثر، ما نساوش انها مدره للبول، هضرنا عليها في الوقايه من من الحصوات. والجهاز التنفسي داكشي شكينا دابا. واخا فيما يخص الطبخ ديالها، المغاربه تبارك الله انا ما غاديش نوريهم. انا استحي نوري المغربيات كيفاش يطيبوا صراحه، والله العظيم، ومع العلم انني درست لا كويزين موليكولار، ولكن والله استحي انني نوري المغربيات. لكن للاستئناس الطبخ ما كاين ما احسن كما سبق باش بديتي اختي سكينه غنساليو طاجين بالقوق وبالجلبانه، ولا بغينا نديروا الجزر، سواء بشويه ديال الدجاج بلدي، سواء بلحم الماعز. واخا هذه اليست بتحفه؟ هذه تحفه يعني لا تتصور. هاد التحفه هذه واخا. فما يفوتنيش يعني فقط للاشاره، فكانوا الناس بعض الثقافات دابا مازال كاين ما يسمى بشاي الخرشوف. شاي الخرشوف كيشدوا الاوراق ديال الخرشوف كينشفوها، حيت نعطيو جميع المعلومات باش الا شافوها المستمعين، لان دابا من خلال اليوتيوب والمحتويات اللي كيقوموا بها بزاف في العالم الحمد لله المستمعين ولاو كينفتحوا على ثقافات اخرى نشوفوا فيها. نعم ثقافات اخرى غتلقاو بلي الخرشوف كيبسوا بحال كيبسوا الوريقات وكيحطوهم، واش كيزيدوا عليهم وريقات الرمان. في الايام ديال الرمان كيبسوا ورقات الرمان، ماشي كميه، ماشي وصفه، هذه ماشي وصفه، هذا يسمى بشاي الخرشوف. الورقات الخرشوف مغلي، ماء مغلي، كيزيدوا على هاد الورقات هذوما. فاما الطبخ راه طاجين، داك الطاجين ولا داك سمحوا لي على المصطلح، مي هذا مغربنا، داك الكامله المغربيه اللي كيكون فيها الطاجين والقوق والهادي، فما كاينش بحالها. ونستسمح الى تيرنا شي شويه للشهيه ديال المستمعين، لان هذه ثقافتنا وهذا مغربنا، ومغربنا دائما متميز. لان جميل جدا انك تمشي نهار في العمل ديالك، تخدم بلادك، تخدم الوطن ديالك، تخدم العمل ديالك، تخدم وليداتك، وتجي للدار وتلقى واحد الطويجين مصاوب بالقوق وبالجلبانه وتاخذوا بكل شهيه. فانا بالنسبه لي انا هذا المنظر الجميل هذايا يعني ما كاينش بحاله في الثقافه الغذائيه المغربيه. فما تنساوش عافاكم هذا القوق ولا هذا الخرشوف. نعاودوا
نتصالحوا معهم ونعاودوا نردوهم للطبق ديالنا ولا المائده ديالنا. مرحبا. مشكور استاذي ومرحبا. وإلا سمحتي لي نمشيو نوقفوا معها فاصل وغادي نرجعوا بطبيعه الحال نستقبلوا مكالمات المستمعين على 0522 46 72 50 ولا 51 ولا 52، ايضا 0522 88 0060 ولا 61 ولا 62. فاصل قصير ونرجعوا نستقبلوكم.